Voilà، دروك راني مع ال chaud، دريسيت ال plat pommes écrasées، petits pois، وغادي نكمل haricots sautés. رانا لحقنا le plat principal، ومن راني نشوف الصبوره الواعره. سوتيته بال beurre، l'ail poudre، l'oignon poudre، وشوية ملح. نزيد البروكولي. دروك نطلق شوية beurre، شوية l'ail، الثوم تاعنا تقلاو. دروك نحط ال saumon fumé، ال saumon تاعي. Le plat principal، des légumes sautés والسلامون في المقله. اليوم نهار السلامون، سكارة سمك التونه. شوية les herbes d'enfant. شوية حلو. ال saumon فوق المقله يشهي، باين ال résultat حاجة شابه. وعبد الحق فاق باللي اليوم affaire gastronomie. هذا ال message ما فهمتش، من الحوت حضرت اطباق بنينه، ها باينة باللي كاش ساردينه ولا والله ما نكذب عليك محمد خاطي هذوك تاع كيما نقولوا خاطيه الطواجين وكل شيء، هو خدمته gastro زعما. نحمي la sauce تاعي اللي فيها orange، ال beurre وشوية سكر. باش غادي نديرها من فوق ال saumon، parce que غادي نكاسي ال goût. غادي ندير شغل مالح salé sucré، en même temps salé sucré. نحطو ال saumon تاعنا. نحط ال saumon تاعي فوق ال haricots verts، نديرو وردة تاع basilic، نديرو les feuilles dorées. Les feuilles dorées محاضرين اليوم بزاف في l'entrée، في ال chaud، في كلشي. ندير شوية les herbes. دوك ال citron تاعنا بالمليمتر. Le plat principal راه واجد ومدريسي بالذهب. هاي نروحو نشوفو ال dessert. Et voilà، كملنا ال premier plat، نروحو نكملو الثلاثة اللي باقيين باش ندخلو في ال dessert.